المشاهدين المشاهدات، لاباس بخير؟ كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مبارك عواشركم ان شاء الله، رمضان دوزوه بالصحه والسلامه ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي ندير معكم اليوم واحد العصير. عندنا الليمون، عندنا ثلاثه الخيزويات مسلوقين نص سلقه، مسلوقين ماشي تطابو، غير نص سلقه. عندنا دانون بالفريز، وعندنا سنيده باش غادي نحليو العصير ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نديرو العصير هو الاول. غادي نزيدو خيزو، غادي ندير معلقه ديال السنيده عامره، واللي بغى يزيد حلاوه يزيد. ديال الدانون تاعي، غادي نخلطو ان شاء الله. نعاود نزيد واحد الطحينه اخرى. نصلان بها العصير ديالنا، ها هو تطحن. نصفيو العصير ديالنا في القرعه. هذا هو داكشي اللي بقى لنا، من داكشي اللي بقى لنا ديال الليمون غادي نديرو به العصير ديال الباربه. عندنا هنا 3 الباربات مسلوقين حتى هما نص سلقه، سنيده بطبيعه الحال، شويه ديال العصير الحامض، غادي ندير شويه ديال الماء صغار. بسم الله. غادي ندير الباربه، غاديش ندير الباربه كامله، هاكا نزيد غير شي شويه.
معلقة ديال سنيدة، شوية ديال الحامض، 2 معالق، معلقة ديال المزهر، نطحنوا العصير، غادي نخوي العصير ديالنا في القرعة، الساعة الحامض راه حسب الذوق، اللي ذوقوا ديك الساعة اللي بيزيد الحامض يزيدو، اللي بيزيد مزهر يزيدو. مشاهدي الكرام، العصير ديالنا ها هو وجد، كنتمنى يعجبكم، وراه لذيذ، غير جربوه وراه زوين. ايوا كنتمنى ينال رضاكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، والى وصفه اخرى ان شاء الله، وبالصحه والراحه، وبالسلام عليكم.